السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الخالق سبحانه خلق الطيور بجميع أحجامها وألوانها، وكل نوع له مميزاته الخاصة. فهناك طيور تتميز في ألوانها الرائعة، وهناك طيور تتميز في أصواتها الجذابة. وكما هناك طيور ألهمها وعلمها الخالق سبحانه كيف تبني أعشاشها على وجه الدقة والجمال، وكيف تجمع الأشياء وتبني كأمهر المهندسين وتزين أعشاشها كأفضل الحالمين الرومانسيين. ومعنا في هذا الفيديو 10 من أكثر أعشاش الطيور غرابة في جميع أنحاء العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. طائر روفوس هورنيروس، ويعرف بطائر الفرن، وهو طائر متوسط الحجم يوجد في شرق أمريكا الجنوبية. وتتغذى طيور روفوس هورنيروس على الحشرات والمفصليات الصغيرة الأخرى. وطائر الفرن هو أحادي الزوجة، والرابطة الزوجية طويلة الأجل وأحيانا مدى الحياة. وتعتبر أعشاش طائر الفرن أماكن نموذجية للتزاوج، فأعشاشها عبارة عن فرن طيني سميك وكبير يتم بناؤه على شجرة أو على هياكل من صنع الإنسان، مثل أعمدة السياج أو أعمدة الهاتف أو المباني. وتظل الأزواج معا طوال العام وتعمل سويا على بناء العش. وقد يمكن بناء الأعشاش في أقل من 5 أيام، ولكنها عادة ما تستغرق وقتا أطول، وأحيانا تصل لأشهر حتى تكتمل. ولقب طائر روفوس بطائر الفرن لأنه يصنع أعشاشه بهذا الشكل، ويجمع الطائر الطين والسماد ويضعه في وعاء مقلوب على فرع شجرة. وتعمل الشمس على تجفيف الطين، مما يجعل الهيكل متينا ويشبه الفرن الطيني. ونظرا لأن الطيور تبني أعشاشا جديدة لكل حضنة، فغالبا ما توجد عدة أعشاش طينية متتالية على نفس الفرع. وقد يعيد هورنيروس استخدام الأعشاش، لكن الشائع أنه يبني أعشاشا جديدة. وقد يضطر أحيانا لإصلاح الأعشاش المستخدمة في السابق لموسم تكاثر جديد. رقم 9. طائر نساج بايا، ويوصف أحيانا بأنه ملك بناء الأعشاش في الطيور. وطائر نساج البايا هو طائر موجود في شبه القارة الهندية وجنوب شرق آسيا. ويستخدم حائك البايا مهاراته الرائعة في بناء العش، وهي تشتهر بأعشاشها المعلقة. وعادة ما توجد مستعمرة الأعشاش على الأشجار الشائكة أو سعف النخيل، ويعششون في مستعمرات تصل إلى 30 عشا، وتكون بالقرب من مصدر الغذاء ومواد التعشيش والماء. ويتم نسج الأعشاش بشرائط طويلة من أوراق الأرز والأعشاب الخشنة والشرائط الطويلة الممزقة من سعف النخيل. وقد يقوم الذكر بما يصل إلى 500 رحلة لإكمال العش، وتستغرق الذكور حوالي 18 يوما لبناء العش الكامل. وعند اكتمال الجزء الأكبر من العش، يبدأ الذكور في التراقص أمام الإناث العابرة. وتتفقد الإناث الأعشاش وتتجول وتفحص عش كل ذكر لتقرر موافقتها على الاقتران. وبمجرد إقران ذكر وأنثى، يواصل الذكر إكمال العش بإضافة نفق المدخل. ورغم أن الذكور هم المسؤولون فقط عن بناء العش، لكن الإناث قد يشاركون في إضفاء اللمسات الأخيرة. وقد تقوم بعض طيور البايا بلصق اليرعات بجدران العش لتضيء الجزء الداخلي من العش في الليل. رقم 8. طيور التعريشة، وتتشكل طيور التعريشة من 20 نوعا في 8 أجناس، وتوزيعها يتركز حول المناطق الاستوائية في غينيا الجديدة وشمال أستراليا. والميزة الأبرز في طيور التعريشة هي أسلوب التودد المعقد وسلوك التزاوج، حيث إن الذكور تقوم ببناء تعريشة ذات طابع رومانسي لجذب الإناث. وفي بعض الأنواع يكون لهذه التعريشات سقف يشبه الكوخ. والنوع الرئيسي للتعريشة يكون عبارة عن طريق مؤلف من جدارين من الشجيرات الموضوعة رأسيا، ويضع الذكر مجموعة متنوعة من الأشياء الملونة الزاهية، والتي قام بجمعها داخل التعريشة وحولها. وقد تشمل هذه الأشياء مئات من القشور والأوراق والأزهار والريش والأحجار والمواد البلاستيكية الملونة، وحتى العملات أو قطع الزجاج الملونة. وتقضي الذكور ساعات في ترتيب هذه التشكيلة، والإناث الباحثات عن رفيق يقمن عادة بزيارة تعريشات متعددة، وتشاهد عروض التودد المطولة وتفحص جودة وجمال التعريشة. وعادة يترك الذكور ذوي الأداء السيء من دون تزاوج. رقم 7. طائر مونتيزوما أوروبندولا، وهو طائر ثلجي استوائي في العالم الجديد، ويوجد في الأراضي المنخفضة الساحلية لمنطقة البحر الكاريبي من جنوب شرق المكسيك إلى وسط بنما. وتكون الذكور أكبر حجما من الإناث بشكل واضح، ويرتبط حجم الذكور وكتلة الجسم باللياقة والهيمنة على المستعمرة.
فطيور مونتيزوما لديها نظام تزاوج متعدد الزوجات، فبينما تعشش الإناث تتقاتل الذكور وتدافع عن بعضها البعض، وفي النهاية يطرد الذكر المنتصر جميع الذكور الآخرين، ويصبح هو الذكر المهيمن على المستعمرة ويتزاوج مع معظم الإناث. ويشابه هذا النوع من نظام التزاوج للثدييات متعددة الزوجات وليس الطيور، وتنسج هذه الطيور مستعمرة من الأعشاش المتدلية من الكروم وألياف الماوس، وتبدو الأعشاش ككرة معلقة في جوارب. ونظرا لأن الطيور تعيش في مستعمرات، فيمكن أن يكون هناك ما يصل إلى 150 من الأعشاش على شجرة واحدة، وتستغرق الأنثى من 9 إلى 11 يوما لتكوين عشها، وغالبا ما يشاهد الذكر عملها، وإذا لم يعجبه العش فسوف يمزقه ويجعلها تبدأ من جديد. رقم 6. طائر ساند مارتن. وطائر ساند مارتن هو طائر مهاجر من عائلة السنونو، ويوجد في أوروبا ودول البحر الأبيض المتوسط، وأيضا في شرق وجنوب إفريقيا وأمريكا الجنوبية وشبه القارة الهندية. وتعتبر طيور ساند مارتن من الطيور الصغيرة غير العادية، والتي تعشش في مستعمرات يتراوح عددها من 10 إلى ما يقرب من 2000 زوج، ويعششون معا في الجحور التي عادة ما تكون مزدحمة، وتكون الجحور في جدار طبيعي أو اصطناعي، ويجب أن تكون التربة لينة حتى يمكنها حفر الجحور، وتقع غرفة التعشيش في نهاية الأنفاق، وتتكون من بساط من العشب والجذور والأوراق والأغصان والقش والريش، وقد يتم إنشاء الجحور أيضا بجوار المسطحات المائية الكبيرة. رقم 5. طائر النحلة الطنان. طائر النحلة الطنان والذي يعتبر أصغر طائر على وجه الأرض، فيبلغ طوله 5 سنتيمترات، بحيث أن الضفادع تأكله لظنها أنه مجرد حشرات. واشتق اسمه من صوت ضربات أجنحته السريعة، والتي تصل إلى حوالي 80 ضربة في الثانية. وتقتات طيور الطنان على رحيق الأشجار والحشرات الصغيرة. ولهذا الطائر ميزة هي أنه يستطيع الطيران إلى الخلف على عكس الشائع في الطيور. ولا يشارك ذكر الطيور الطنانة في التعشيش. وتبني الأنثى أعشاشا على شكل كوب على فرع شجرة أو شجيرة. وتستخدم حرير العنكبوت والأشنة لربط مادة الأعشاش معا وتأمين الهيكل. وتسمح الخصائص الفريدة للحرير للأعشاش بالتمدد مع الطيور الطنانة الصغيرة. رقم 4. الحداءة السوداء. وقد تعرف أحيانا باسم الصقر الحزين. وتعد الحداءة السوداء طائرا متوسط الحجم من الطيور الجارحة. وتوجد الحداءة السوداء في الأجزاء المعتدلة والاستوائية من أوراسيا وأجزاء من أستراليا. والحداءات السوداء صيادون انتهازيون ومعروفون بخطف الطيور والخفافيش والقوارض. وقد تنتزع الفرائس الحية الصغيرة والأسماك والفضلات المنزلية والجيف. ويبدأ موسم التكاثر للحداءات السوداء في فصل الشتاء. ويكون العش عبارة عن منصة خشنة من الأغصان والقماش موضوعة في شجرة مرتفعة. ويمكن إعادة استخدام مواقع العش في السنوات اللاحقة. وقد تميل الطيور إلى بناء أعشاشها بالقرب من المياه في المنحدرات شديدة الانحدار. وتقوم الحداءات بتزيين الأعشاش أحيانا بمواد لامعة مثل البلاستيك الأبيض. وكلا من الذكر والأنثى يتشاركان في بناء الأعشاش وحضانة ورعاية الكتاكيت. رقم 3. طائر السويفت الأسود الأمريكي. وطائر السويفت الأسود الأمريكي هو نوع من الطيور يتواجد في شمال كولومبيا البريطانية في كندا، عبر الولايات المتحدة والمكسيك إلى كوستاريكا والبرازيل. وغالبا ما تعشش طيور السويفت الأسود على جوانب الجرف المرتفع، إما فوق أمواج المحيط أو بجانب الشلالات. ويتكون العش من الأغصان والطحالب الملصقة بالطين. وكما يستخدمون الأعشاب البحرية إذا توافرت. وهذه الطيور تقضي فصل الشتاء في أودية الأنهار النائية في غرب البرازيل. وتهاجر هذه الطيور من أمريكا الشمالية بعد موسم التكاثر أواخر الربيع. وترى أحيانا قطعان كبيرة من المهاجرين في الربيع والخريف، ولكن نادرا ما تكون بعيدة جدا جنوب نطاق التكاثر في الولايات المتحدة. رقم 2. طائر بوشيت الأمريكي. ويعيش طائر بوشيت في غابات مفتوحة مختلطة، كما يسكن المتنزهات والحدائق. وهي تعيش على مدار العام في غرب الولايات المتحدة وأجزاء من المرتفعات في المكسيك. ويصنع طائر بوشيت أعشاشا متقنة من الطحالب والأشنة، ومجمعا من حرير العنكبوت ومبطن بالريش. وتقوم طيور بوشيت ببناء أعشاش معلقة غير عادية تشبه الأكياس، وتتألف إلى حد كبير من شبكات العنكبوت والطحالب، والتي قد تتدلى بقدر عدة سنتيمترات من نقطة التثبيت. ويمكن أن تستمر عملية بناء أعشاشها المعلقة لمدة شهر أو أكثر لتحقيق تأثير التدلي. ويجلس البالغون أحيانا بالداخل أثناء البناء ليسحبون الأعشاش إلى أسفل بوزن أجسادهم.
ويبطن العش بمادة عازلة مثل الريش والفراء والمواد النباتية، ثم تعمل على تمويه الجزء الخارجي من العش بقطع من النباتات. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا، فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات، تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. طائر النساج الاجتماعي. طائر الحائك أو النساج الاجتماعي هو نوع من الطيور في عائلة الحائك. تم العثور على النساجين الاجتماعيين في منطقة صحراء كالهاري في جنوب إفريقيا وبوتسوانا وناميبيا، وهي واحدة من أشهر بنات الأعشاش غير العادية بسبب مستعمرات التعشيش الجماعية الضخمة التي ينشئونها، فلديهم الرقم القياسي لأكبر أعشاش الأشجار في العالم، فتبني مستعمرة من الأعشاش العملاقة، ويمكن أن تستوعب أكثر من 100 من طيور النساجين الاجتماعيين، وقد تظل في نفس الأعشاش لفترات طويلة وقد لا تتركها أبدا، فلقد ظلت بعض الأعشاش مشغولة لأكثر من 100 عام. وتتشابه أعشاش طائر النساج الاجتماعي مع أعشاش خلية النحل، حيث توجد مداخل صغيرة لكل خلية أو مساحة تعشيش للطيور الفردية. وخلال ليالي الشتاء المتجمدة تتجمع الطيور في الغرف المركزية، والتي تكون أكثر عزلا وبالتالي تبقيها أكثر دفئا. وخلال أيام الصيف الحارة غالبا ما تشغل الغرف الخارجية لأنها أكثر برودة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.